طبعا هاي الطسه مأذية العالم، اليوم الا اكملها. حبيبي. واكيد ما ننسى قواتنا الامنية ما ويانا اول باول، يعني بكل مكان تلقاهم انه يوقفون كل المواقف المشرفة، ما شاء الله يعني عاشت ايدك. الساعة بلشنا ندفن بيها. طبعا نخلي الاسمنت اليابس حتى بساع تصير صلبة قوية، مو تطول علينا. حاليا مثل ما تشوفون كمل هاي الحفرة وكمل الحفرة الثانية. حبيبي. لهنا وصلنا لنهاية الفيديو، بس علاوي يقول لكم نحن لهنا ما راح نوصل للنهاية، لان المسيرة كلش طويلة والبلد يستحق انه اليوم نحن كلنا نخدمه.